أعزائي المشاهدين طاب مساءكم. معكم مذيعكم محمود محسن من قناة كله إلى الحقيقة. اتعودنا دايما في قناتنا إن احنا نرصد غرائب وطرائف الشعب المصري، بس آخر حاجة رصدناها في الشارع هي عزوف طلبة كلية الصيدلة عن أكتر شغلانة كانوا بيحبوها، الميديكال راب، وده أكيد وراه سبب هنعرفه من تقريرنا اللي جاي. كلية الصيدلة. بعد الحادث الأليم الذي وقع لأحد الميديكال ريبس في الصيدلية، توجهنا إلى هذه الكلية ورأينا ثمة اختلافا في آراء الطلبة حول مستقبلهم المهني. وجدنا بعض المرة وسألناهم حول هذا الموضوع ورأيهم فيه. اتعرف بيك؟ محمود عبد الحليم، طالب كلية. هل سمعت حضرتك عن الحدث الأليم الذي حدث لزميلكم الميديكال ريب في الصيدلية مؤخرا؟ ايوه حضرتك، بس ده كان حادث أليم جدا، يعني ودي مش اول حادثه تحصل للميديكال ريب. في حوادث كتير بتحصل، بس ممكن الاعلام مش مسلط الضوء عليها. هل غيرت رؤيتك المهنيه بعد هذا الحادث الأليم؟ مثلا فكرت انك ما تشتغلش ميديكال ريب بعد كده؟ ايوه طبعا، انا اول ما دخلت كليه الصيدله بتاع ده كان نفسي يعني كان طموحي الاول ان انا ابقى بتاع ده ميديكال ريب، بس بعد الحادثه ديت اتكرروا كذا مره، فغيرت طبعا بتاع ده القرار ان انا مش هشتغل ميديكال ريب تاني. يعني مثلا لما ادخل مثلا كميديكال ريب صيدليه واتهزق او مثلا يحصل حادثه او يحصل ضرب او الكلام ده، يعني فين بقى كرامه الصيدلي في الموضوع ده كله؟ ما ينفعش. حسن، شكرا لك سيدي. والآن بعد أن كان ستار ميديكال ريب، بعد أن كان سعيدا في حياته، ناجحا في عمله، بعد 5 سنوات من المعاناة في كلية الصيدلة، بعد التريننج، بعد التعب، بعد المرمطة في السوق، بعد سنين وسنين من التعب، قرر الستار ميديكال ريب دكتور محمود الدهشان إنه يتنازل عن عمله، وهنعرف دلوقتي ليه. ازيك يا دكتور؟ إيه اللي حصل معاك؟ والله يعني احنا صيادله محترمين بصراحه، اللي بيحصل معانا ده حاجه فظيعه جدا. يعني انا مش عارف احنا نعمل ايه. طيب هو والله انا خلاص انا قررت، انا قدمت استقالتي وخلاص، انا قاعد في البيت دلوقتي مش هعمل اي حاجه، لان اللي حصل بصراحه مع صاحبي انا مش قادر اتخيله، مش قادر بصراحه، يعني مش عارف. هو اتعرض لمهانه فظيعه جدا، يعني مش عارف انا، يعني هنفضل شركات الادويه تعمل فينا كده لحد امتى يعني؟ معلش يا دكتور محمود، احنا طبعا مقدرين حاله سعادتك يعني، بس دلوقتي احنا معانا تقرير بيشرح حاله زميل دكتور محمود. نشوف التقرير ونرجع مع بعض. اتفضل. حضرتك طبعا يعني دكتور طالب كبير خالص، لنا الشرف نقعد مع حضرتك قاعد زي دي. ربنا يخليك. واعرف ان في ناس حضرتك تيجي حضرتك كحه اكيد طبعا في حد ما بيجيش كحه. تمام. فانا في دواء جاي من شركه ايه اسمه افيباكت. اسمه ايه؟ افيباكت. ده يعتبر كاف سيداتيف وسبيكتر. حضرتك دكتور صح؟ حضرتك ايه؟ خريج كليه ايه؟ سيداتيف. طيب حضرتك قلت لي بقى الدواء بيعمل ايه؟ كاف سيداتيف وسبيكتر. طيب ممكن تعرفي الكلام العربي يعني ايه؟ حضرتك مهدئ السؤال متردد. طيب بالعقل كده يعني بالمنطق، لو فكرت فيها ازاي يبقى طريقه السؤال في نفس الوقت مهدئ؟ السؤال ده بيخلي السؤال يخرج بقى بيسخنه يعني وكده، ازاي بقى في نفس الوقت مهدئ؟ ما علمكوش كده في صيدله؟ في كليه صيدله؟ متاكد؟ طب ازاي انت لما اشتغلت في الشركه ازاي نزلوك على دواء كده؟ ازاي اصلا في الشركه تنزلوا دواء كده؟ ما عندكش اجابه؟ اتفضل يلا اطلع بره. اتفضل بره، بعد كده تيجي بادويه منطقيه. اتفضل بره. اتفضل. ويشاء القدر أعزائي المشاهدين أن يشهد نفس الأسبوع تاني طرائف وكوارث الصيادلة. انتحار معيد بكلية صيدلة جامعة القاهرة بعد طرد جميع طلابه من السكشن، لأنهم سببوا له إحراجا شديدا وأزمة نفسية حادة، فقرر طردهم والانتحار. ومعنا تقرير عن الحادثة. النهارده يا شباب هنتكلم عن ادويه الكف موجوده في السوق. في بريبريشنز كتير في السوق، في كومبينيشنز منها. من اشهر الكومبينيشنز دي مثلا الاكتيفيد. الاكتيفيد طبعا معروف ان هو بيشتغل ازاي، في ماده كف سيداتيف وماده ثانيه اكسبكتورنت، وطبعا انتوا اكيد بتطبقوا كده. طب ازاي يشتغل كف سيداتيف وازاي اكسبكتورنت؟ طبعا الاكسبكتورنت كده هيزود الكف.
ازاي هيشتغل خط سيليكون وازاي هيشتغل اكسبكتور؟ معلش ننقل على دوت خالص. ناخد مثلا التوبلكسيل كمثال مثلا. التوبلكسيل ده فيه ماده انتي تصف رائعه وفي نفس الوقت مكتوب عليه طارد للبلغم. طب ما دي نفس المشكله برضه، ازاي انت بس كده بعد ايوه صح والادويه دي بالنسبه اساسا في السوق يعني بيبيعوها كده. ما طلعتش تفسير كده استغلال. ما انت عشان كده مش فاهم اصلا. ما انا اول مره بس انت مش فاهم ما تقولنيش بس خلينا نكمل المحاضره. ننقل على البروموفين. البروموفين برضه كف سيليكون وفي اكسبكتور. سبحان الله. ازاي ببدا دكتور كف سيليكون اكسبكتور؟ ده اللوجيك خالص. يا دكتور انت مش فاهم ولا ايه؟ هو كل ولد احترم نفسك. انا غلطان اصلا ولازم محتاجكم انكم تناقشوني. المناقشه انتهت. مع السلامه. ودلوقتي اعزائي المشاهدين معانا ضيفين من زمايل الدكتور المرحوم الله يرحمه. ازيك يا دكتور محمود؟ يا ريت تشرح لنا ايه اللي حضرتك شفته بعد ما السكشن خلص. هو الصراحة طلع من السكشن زهقان، جاي متضايق، داخل علينا واضح عليه قوي ان هو غضبان قوي. سألته مالك، قعد حكى لي على اللي حصل معاه في السكشن وعلى اللي عمله مع الطلبة، وان هو ازاي يعني المناهج طالعة كده والادوية بحيث ان هي تقول ان فيها فورميلا لوجيكال، وازاي الحاجات دي تبقى موجودة اصلا من غير ما حد يعدي عليها، وازاي ان الوقت اللي هو ضيعه في العلم وفي المذاكرة بحيث ان هو يبقى معيد كويس وقدوه لطلبته، ويبقى العكس ان هو يبقى اضحوكه قدام الطلبه بتاعته. ففي الاخر حاول نهدي فيه، يعني اهدى وده حل البلد على طول. فاستأذن مننا ومشي، وكانت دي اخر مره شفنا فيها. وبعد كده جالكم خبر الوفاه امتى؟ والله وانا متغيب على الكليه 3 ايام بعديها، حاولنا نسال عنه، نتصل بيه اي كونتاكت انا والدكتور محمد يحيى، ما لقيناش اي حد يقول فروحنا ما لقيناش اي استجابه، ومحدش بيفتح الباب اي حاجه، فاضطرينا نفتح الباب او نطلب اي حد يفتح لنا الباب. دخلنا لقينا الواقع زي ما انت شايف كده. البقاء لله. دكتور محمد يحيى، في وجهه نظر حضرتك ليه حادثه زي ديت حصلت؟ والله هو اللي بيحصل ده اصلا الواحد مش مصدقه. يعني كان فاكر ان الشركات الادويه اللي بتعمل الغلطات الفادحه في البامفلت بتاعتها شركات صغيره او شركات لوكال، طلع ان في شركات مالتي ناشونال كمان مطلعه يعني غلطات المفروض ما تعديش عليهم اصلا او تنزل في السوق. فاحنا مش عارفين بصراحه الحاجات دي بتنزل في السوق ازاي. زي مثلا عندنا ادويه زي الافلكت والتسكان، يعني في ادويه كتير قوي. فبصراحه انا يعني مش عارف انا لو مكان الدكتور يعني الله يرحمه كنت هعمل ايه. انا صراحه مش عارف اقول المناهج بتاعتنا، فعلا المناهج بتاعتنا يعني مترهله بدرجه كبيره جدا. يعني العالم بيتطور كل شويه حاجه، كل دقيقه اكتشاف علم جديد، واحنا عندنا مناهج بتدرس لسه من 20 سنه فاتوا. اكيد في حاجات اتغيرت كتير في الفتره اللي فاتت دي كلها. مش معقول الاقي يعني فعلا التركيبات ديت موجوده لغايه دلوقتي، ازاي بقى حتى موجوده في السوق؟ يعني اذا كانت ما نلومهمش ان هي موجوده في السوق لما هي موجوده في المناهج. تمام. فالمفروض يعني نطور المناهج. تمام. طبعا احنا مقدرين حاله حضرتك النفسيه بعد الواقعه ديت. والى هنا تنتهي حلقتنا من كل شيء الا الحقيقه، ويبقى سؤال واحد: الى اين؟ الى متى ستتحكم شركات الادويه والمناهج الدراسيه المترهله في مصائر ابنائها؟ الى متى سيسقط الصيادله ضحايا لشركات الادويه وللمناهج؟ اراكم قريبا. شكرا.
انا ما متش. مستر اكس